السلام عليكم. عندنا واحد الطبق اللي زوين واعر اللي كناكلوه واعر في ريستورات، شي حاجة اللي زوينة وهي الاصل ديالها اللذيذة، هي زوينة بزاف و كنحبوها في الطاليان. كنا كنديروها في الطاليان والحمد لله دابا ولينا كنديروها هنا وحنا قدمناها لكم، وحنا ان شاء الله buon appetito، buon appetito. حليل ياك. اهلا tutti. يلا دوي حيدي. Ecco, guardate ragazzi, bellini. Noi adesso cuciniamo una bella, bella, bella. هنا كاين الطبق اللي زوين. كان هذا هو الطبق اللي دار كنت الطالياني بشحال في الاخر. ما كاينش واحد العالم غنخرج باش نعطيه باش نعاودها. هنا واحد شلاضه اللي واعرة، هذه غنخدموا بها الكروفيت ديالنا. عندنا الفلفله، البصله، مطيشه، قزبر، معدنوس، شوية الحامض صافي، والبزار، شوية زيت العود. هنا عندنا هاد الكروفيت اللي كندرت مقيله كناخذها انا صغيرة ب 30 درهم. المهم نتوما راكم كتعرفوا المقيله ديال الكروفيت راه غالية، والكبيرة ديال 1200. هاد ان شاء الله غنشارك معكم هاد المايونيز اللي كيطحن بالكراف بقزبر ومعدنوس وفرماجات والحامض والخل والزيت. هاد المقيله واعرة ديال الكروفيت، وعندنا عصير ديال الليمون بالتفاح وعصير ديال الباربه بالتفاح. ان شاء الله غنخدم معكم هذا الفيديو، راه عندي ما غير مساليش، وريتكم غير من طبق التقديم. هذاك الشلاضه اللي وريتكم مقطعه كنلوحها في المقله وكندير فوق منها الكروفيت ديالنا. الكروفيت ديالنا اللي منسم بالحامض وشوية ديال الزعتر وشوية ديال الهريسه صافي. كان هذا هو الطبق اللي زوين ديال الكروفيت ديالنا اللي كناكلو على برا.